Coucou les amis, coucou tout le monde. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى أن هاد la vidéo تلقاكم بألف خير، بداية أسبوع سعيدة، وكما أنه بداية كنتمنى هاد الشهر يدخل عليكم بالصحة والسلامة والعافية والأفراح، وكنقول لكم مرحبا والف مرحبا. اذا قبل ما نتكلموا غادي نخليكم تسمعوا واحد la vidéo اللي sincèrement، كما كنقول لكم دائما، كنحاول le maximum ان ما نهضرش على كل ما كنشوف على المواقع ولا على دوك المنابر الاعلاميه، لان كاين شي حوايج باسلين، شي حوايج ما فيهم ما يتعاود، شي حوايج كيلفتوا الانظار ديال الناس اللي ما باغينيش لينا الخير واللي كيقلبوا على غير اي faille باش يشدونا، d'accord. والمشكلة هو ان هاد الشيء اللي ولينا كنشوفوا ما كاينش غير في المغرب، كاين في العالم كله، d'accord. كيما هاد la vidéo اللي كتكلم على les spas والمشاكل اللي يمكن، الحوايج اللي نقدروا نلقاوهم في des spas. احنا لا نعمم، لان كنعرفوا ان les spas كاين des spas modernes، d'accord، des spas اللي كيمشيو لهم العيالات بوحدهم ورجال بوحدهم. Bien sûr، كما كنعرفوا، bien sûr كاين شي رجال، كل واحد حر في حياته. حنا ما غاديش نجيو imposer des choses لعباد الله، كل واحد على حسب البيئه، على حسب les choses، كنقولها دائما، على كيفاش عاش، كيفاش كيشوف الحياه، كتبقى شخصيه، كتبقى un choix personnel، d'accord. كنتكلموا على سبا، شكون فينا ما كيعرفش سبا؟ كنهضروا على السبا اللي كنا كنعرفوه، اللي كندخلوا، كنمشيو، كاين les femmes، surtout les femmes، حنا معروفين على manucure، pédicure، ها les soins، ها les bains à la boue، ها les soins de beauté، ها الحمام، هذا كاع العيالات كي ما حتى واحد ما يكره يمشي ويمشي ل un spa، d'accord، ولا des centres. حتى ملي كنسافروا كيكونوا des hôtels اللي كيديروا لنا des propositions dans ce sens. و bien sûr لا، حنا بعيدا على التعميم، كاين des spas corrects، des spas super، hein، d'accord، اللي محترمين. Comme d'après كنسمعوا ces derniers temps، كاين d'autres personnes اللي كيستعملوا la couverture ديال السبا، hein، وراكم عارفين بلا ما نتكلم، كيوقعوا فيه des choses، surtout quand il s'agit d'hommes، d'accord، avec des soi-disant masseuses. Mais c'est pas facile de devenir masseuse، حيت normalement حتى السيدات اللي كيديروا les massages خصهم يردوا البال، لان la masseuse خصها تكون قارية le corps humain، عارفه شنو كدير باش ما تطرطقش ليكم ملي كتكون كدير un massage. ما كاين le relaxant، كاين ديال les gens un peu fortes pour le drainage، pour les graisses، des plastiques، soi-disant les graisses وداكشي. كيما كنقول لكم، خصهم يعرفوا انهم كيفاش يديروا المساج باش ما يطرطقوش لكم العروقه ديال الرجلين ديالكم. شحال من وحده خرجوا لها des varices، وشحال من وحده et ça coûte très cher ملي كتمشي باش تحيدي دوك les varices، et c'est pas esthétique، c'est pas joli à voir sur les jambes ولا les cuisses d'une dame. اذا هنا غادي تخرج واحد السيدة اللي احنا ما كان on juge pas les gens d'après leur apparence، mais كتقول انها masseuse و j'en doute، hein، d'accord. راكم فاهمين شنو بغيت نقول. خرجت على واحد المنبر اللي منبر ديال الشعب كما كيقولوا، اللي des milliers de gens le suivent، hein، اللي كنعرفوا حنا ان خصنا نحترموا، وهذا الشيء حتى القانون كيقولوا ان نحترموا الحياة الشخصية ديال الناس، ما نشهروش بالناس، ما نضربوش، ما نحاولوا le maximum possible اننا نكونوا discrets. الحوايج اللي خصهم يوصلوا للقضاء راه كيمشيو للقضاء، والقضاء كيدير الخدمة ديالو. Bien sûr، كما كنعرفوا المؤسسات الامنية ديالنا والشرطيه تبارك الله دائما كيديروا des tours à l'improviste comme ça، كيدخلوا على les lieux اللي فيهم الشراب، كيدوروا الليل كله دايرين خدمتهم، كيمشيو de temps en temps كي يدخلوا لهاد le genre de spa، يشوفوا comment ça se passe. Bien sûr الخدمة ديالهم دايرينها، mais حنا il faut qu'on les aide un petit peu، d'accord. ملي كنشوفوا un truc اللي ما عجبناش ولا un truc اللي il est louche، bien sûr on peut porter plainte، aller directement. ماشي بحال هاد السيدة اللي خارجه كتشهر. Surtout انا جاتني sincèrement بحال هاد السيدة محرشه على هاد ثلاثة الناس، و surtout تا هو. على الفنان اللي ذكرته في الاول. انا ما غاديش نذكر الاسماء ديالهم، راها قالتهم هي، d'accord. اذا نساو هاد الناس كاملين. وهنا كنقول le rôle ديال la journaliste، وحنا اللي كنعرفوا انهم كيقولوا لهم دون ذكر الاسماء، الا ان هنا السيدة ذكرات الاسماء. Elle aurait pu تحبسها، لكن راكم سمعتوا. ومع كل احتراماتي، انا ما كنضرب حتى حد، ما كنقول شنو شفت وشنو سمعت، surtout شنو سمعت. La journaliste, vous avez vu le sourire qu'elle a poussé, qu'elle a fait, hein، ديك الضحكة وداك الشيء. انا هذا الشيء ما جابليش الضحك sincèrement، لان كنشوف واحد السيدة كتشهر بالناس، ناس اللي مجوجين، عندهم وليدات، عندهم عائله، عندهم خدمه، ناس تعبوا باش يوصلوا لهذا الشيء. surtout هنا كتهضر على les comédiens، على هاد الثلاثة اللي ركزات، d'accord، وركزات ب les détails. هذاك اللي كيحساب له راسو ال comédien، اللي كيحساب له راسو، كيجيو كيبغيو ينصحونا. اذا c'est un peu ça porte زعما ça nous pousse à nous poser des questions، علاش هاد الناس، d'accord. انا leur vie et la vie des gens ne m'intéresse pas، c'est pas mon fort، وداك الشيء راكم كتعرفوا الناس اللي كيتبعوني، d'accord. Mais انني نشوف هذا الشيء على واحد المنبر اللي كلشي كيتفرج فيه، ما j'ai pas compris sincèrement. كنتمنى انكم تخلوا الاراء ديالكم، كنتمنى ان كل واحد في اطار الاحترام bien sûr. انا اللي كنعرف on peut censurer des choses، كاينين des choses اللي نقدروا نحطوهم، كاين des choses اللي لا، surtout quand on parle la liberté. راه هذا هو المشكل، الناس ما فهمت لا la liberté d'expression، لا la liberté، comment vivre la liberté، c'est pas ça la liberté، je suis désolée. كيما فما ان كان يمكن نتكلموا على هاد المشاكل بعض اللي كيوقع في بعض les spas دون ذكر الاسماء ولا شكون هما ولا. وحنا باش نكونوا واضحين، c'est pas étonnant، hein، parce que حتى واحد، كيما نقول لك، حتى واحد ما معصوم من الخطا. كتعرفوا ما كنعممش bien sûr، كاين بعض الرجال، وماشي غير المغاربة كلهم اللي كيمشيو pour faire ce genre de choses، hein، d'accord. غير هما كيديروها bien sûr كيكونوا بوحدهم، باش الوحدة تخرج وتقول اش كدير، elle est fière de dire ce qu'elle faisait، hein. راكم شفتوا comme la manière، je ne sais pas la dame واش elle savait ce qu'elle disait، hein. هاد la dame كتقول ليها تبارك الله عليك وعلى الجرأة ديالك. انا ما هادي ما كنشوفهاش جرأة، هادي فضيحة. هادو c'est des choses اللي on doit pas voir sur les réseaux sociaux، ما نسمعوهمش على بلادنا. ماشي حيت ما كاينش في باقي البلدان، ولكني ماشي التعميم كاع les spas، كاع les spas، لا، ماشي كاع les spas، hein. Y a des gens، كيف كاين الزوين كاين الخايب في كل شيء، ماشي كاع les spas، faut pas généraliser. ثانيا، كما قلت، المؤسسات ديالنا الامنية دير الخدمة ديالها، وخصنا حنا حتى حنا نعاونوهم. اللي بان ليه شي حاجه بحال هذا الشيء ولا هذا، راه كاين فين يمشيو يديروا une déposition bien sûr. ولكن باش نخرجوا ونشهروا بالناس ونضحكوا عليهم ونقولوا الاسماء ديالهم وندخلوا لهم، كتبقى خصوصية ديالهم، و كاين يمكن كاع يدمروا بعض العائلات. راه المراة تسمع هكا ولا. اذا كما سمعتوا، دابا غيدخلوا الشك في كاع الناس، ها كما انه ils peuvent inciter هاد les jeunes ملي كيسمعوا 1500 10 minutes ولا 1 heure ولا un truc comme ça، بلا ما تكوني قارية لا ماساج لا والو، hein، ça peut un peu donner des idées à d'autres personnes، à d'autres jeunes filles، et ça on ne le veut pas، hein، d'accord. كما قلت لكم، غادي يوليو العيالات دابا باش نقلبوها شوية ضحك، parce que vraiment c'est désolant، c'est ridicule، c'est vraiment flagrant ce qu'on est. هاد la vidéo vraiment elle est مصيبه، كما كيقولوا الاخوان، hein. دابا المراة راجلك نهار الاثنين يمشي للحمام، يجي خصك تشمي واش داير جونسون، راكم سمعتوا، و tous les lundis وهذا. زعما sincèrement je vois que c'est un petit peu، je ne sais pas. انا ما كندافع على حتى واحد، ما كنعرفهمش، كنعرفهم de loin. وثانيا واخا نكون كنعرف الناس، انا je ne parlerai pas dans ce sens. بغيت نهضر على واحد الموضوع نهضر عليه proprement، hein، sans citer de nom bien sûr. كاين ما يتقال على les spas، mais sans. Sans citer de nom وبلا ما نجبدوا الناس, hein, و surtout que كنعرفوا بان ان c'est passible de les gens اللي كيديروا التشهير ولا اللي surtout بهاد الطريقه, ils sont passibles de, راكم عارفين, d'accord, normalement. اذا يمشيو الناس اللي جبداتهم ولا سمعنا بين سي تاليس il va porter plainte, c'est ce que on a entendu. Mais كنقول لكم دائما راه كاين ال bad buzz, كاين le bon buzz, mais dernièrement كنشوفوا les bad buzz ديال الشوهه, ديال الفضائح. فين غاديين هكا؟ Je n'en sais rien, hein. وكما كنقول لكم دائما, حنا عندنا هنا هادشي كيوقع partout, ما كتسمعوش بزاف هادشي الهضرة على في الدول الاخرى الا هنا. عزيز علينا les projections et projeter tout en grand, aggraver les choses, واحد يكبر les choses, alors qu'on pouvait parler du sujet autrement et proprement, hein, ونوصلوا الفكرة bien sûr للناس, mais ماشي بهذه الطريقه, d'accord. هادشي اللي كان عندي ما نقول à ce sujet. Peut-être qu'on en parlera. Merci beaucoup et à très bientôt. Laissez-nous vos commentaires, كيفاش كتشوفوا les choses, و merci beaucoup.